صل وسلم وبارك عليه. الآل والصحب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. وناحت عذبات الباني ريح صبا وأقرب العيسى حاج العيسى بالنعم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن عثمان وعن علي ذوي الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واجعل منازلنا في جنات النعم. واغفر لقارئها واغفر لسامعها واغفر لناظمها يا واسع الكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بنا يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم. وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدر وفي ختم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل وسلم وزد وبارك